معاك اختي تاني. عندها. فرحت، شفتي ريبيكا درت هذاك la vidéo اللي شفتيها ولا لا؟ لا. مسكينة. كارولين. Elle est trop gentille vraiment. شتي درت l'histoire. فيديو، شفتيه ولا لا؟ عندك deuxième portable؟ لا، خسر لي deuxième portable. واو. شفتها دارت هضرت عليك مليح. Elle est trop gentille, tu vois. شوفوا. انا انا والله قلت كلمة الحق، pardon، كلمة كبير. كارولين، انت تلاقيتي بريبيكا face à face؟ Oui، تركيا. في تركيا. انا تلاقيت بها deux fois. شوفوا، شحنينه شحنينه شحنينه. Exactement. ما تشوفوا، شوفوا الانسان اللي تشوفوه، على بالكم بلي المظاهر خداعه. انا كارولين مازال ما تلاقيتش بها. وين نتلاقاو كارولين؟ المالديف انا وياك. بصح كارولين تبان patronne، تبان vraiment. كارولين ذكيه. Ça se voit, c'est une femme forte. كارولين ذكية وشخصية قوية وصعبة زعما صعب واحد باش ياثر فيها. تبان independent woman. شو كيدنا؟ كيما راكم تمنشروا. فيك. مازال ما نقنشروش، بسم الله، نحكوا على اسكازا مكاز، مازال ما بديناش. الضحكة الاسطوريه. قلت كنت تنشروا مازال تبغي.